انا كمان بس بدي اعمل اشي بخافش منه. ليكي سارة، انا ما بعرف شو اللي براسك ولا انت شو عم تفكري. انت اللي براسي، انا ما عم بفكر باشي غيرك. انا جيت بالليل كرمالك. اذا انت عم تعملي هذا الشيء كرمال تقربي مني فبتكوني عم تبعدي عني، وهلا كرمالي اعملي حالك ورجعي على البيت. انا بخافش من اشي. يعني انا اللي شكلي خايف مثلا؟ شو بدك اساوي هسا؟ ما تعملي شيء، انا وقت بدي بعرف ساوي اللازم، وما تجبريني ساوي شيء ما بتحبيه. انا في كثير شغلات براسي. انا وحدة منهم. قليل عليه يترك لي علامة. أنا ماشي، عاوزة شيء؟ لا بدي سلامتك، بس هي الساعة عن جد تحفة. رح تبات هون الليلة؟ ايه لكان بدي اقعد فصفصها من هون للصبح. طيب فصفصها على مهلك. سلام. الله معك، تصبح على خير. والله وقته يضيع هذا، وينه؟ أنا أكيد إنه هو كان. اعملي شيء، أنت لا تضلي واقفة. أكيد إنه كان هون. توقعت ألاقيك هون. إذا أنت بدكش تاجي باجي أنا. أنا كمان بس بدي أعمل إشي بخافش منه. ليكي سارة، أنا ما بعرف شو اللي براسك ولا أنت شو عم تفكري. أنت اللي براسي، أنا ما عم بفكر بإشي غيرك. أنا جيت بالليل كرمالك. إذا أنت عم تعملي هذا الشيء كرمال تقربي مني فبتكوني عم تبعدي عني، وهلأ كرمالي اعملي حالك ورجعي على البيت. أنا بخافش من إشي. يعني أنا اللي شكلي خايف مثلا؟ شو بدك أساوي هسا؟ ما تعملي شيء، أنا وقت بدي بعرف ساوي اللازم، وما تجبريني ساوي شيء ما بتحبيه. أنا في كثير شغلات براسي. أنا وحدة منهم. أنا ما بهمني شو عم بصير هون براسك، أنا بهمني شو عم بصير هون بقلبك. سارة، أنا ما راح أوعدك بشي، بس أنتي بدك توعديني تبطلي هذا الجنان. أنا ببطل هذا الجنان إذا بتعملي الإشي اللي بحبه. أنا نسيت ليش كنت جاي. هذا الكتاب. شكرا. تأخرش علي. يا لطيف، أحسن شيء.